طلعوا خندوي معاه. هو راه مشدود معاه. هاو بجوج صافي، حيد غيديروا تنازل بجوج يخرجوا. خلعتيني يا صاحبي، صافي صافي. لا صافي صافي، انا نقول لك انا حافظ الفصول. شوف انا فاش كانوا معايا الدراري في السجن، فاش كانت غداك شكون عندهم جلسه، كنبقى نقول ليه قول لي التاج، كنقول ليه مثلا قول لي نهار الخميس بالليل فين كنتي، هو كندير لهم répète، فهمتي؟ انا عارف اش ندير، غيديروا صلح بيناتهم وغيخرجوا بجوج ان شاء الله. ومني يخرج تلقى ليه ولبسوا سلهام، لبسوا سلهام بحال شيخنا ابو النعيم. دابا هو هضر لواحد العسكري، هضر لواحد العسكري، وذاك العسكري ديال العسكري تا هو طايح، بجوجهم طاحوا. حطوهم من الخدمة وقال لك دابا العسكري ما كيفاش يتخلوي تما. صافي ما كاين والو، حيد غيخرجوا بجوج، حيد غيخرجوا بجوج اخويا التوفالي، حيد ما كاين والو. قول لي انت كي غادي شوية مع الوقت؟ والله الا بخير الحمد لله. كنت تاكل لي شوية الروز الابيض؟ لا الساعة كنضرب المرقه والمدروسه. اللي ما بغيناش الروز شحال داير، المغاربة راه غالطين كيسحبوا المرقه غلا من الروز، الروز رخيص والمرقه غالية، الروز رخيص، عاود الروز رخيص المرقه غالية. والاستفادة اللي في الروز كاع ما في المرقه، كوكوت كتسفر كتسحبك تخلعنا، وفهم الفيلم اصاحبي. الروز ضرب ليا الروز الصباح والروز في الغداء والروز في العشاء. ديما فرعوني بمدغوصه مع خويا زاد واحد الوليد عبد العزيز، حمقني عبد العزيز الله يخليه ليه. وقول لي الياس راه بلغ لك السلام والله يبارك والله يكبره في عزه. انت شوف واسمح لي على ديك النار كنت شوية معصب، راك عارف مع انا عارف. انا دابا ملي كنت عصب اسمح لي، انا ملي كنت عصب من غير الام ديالي والاب ديالي وخوتي حتى واحد ما كيقد يوقفني. انا شنو نعاود لك، انا راه estafette بغاو يطلعوني، انا شديت من هنا ومن هنا في estafette وما كيضربوا بالعصي، والله ما تحيدت باش نطلع. حتى جات ماما قالت لي الياس طلع ولا نطلع. هادشي في 2012، تقادم 2012 هادشي. نقول لك هاد العاشوره اللي جاية وعيد الاضحى انا ما عمري عرفت ضدكم، ما عمري عرفت ضدكم. واش من عيد اضحى؟ جاي شي عيد هو ديال الحب. ما فهمتينيش، انا ماشي ضدك. واش جاي؟ لا واش العيد اللي قلتي العيد الاضحى اللي قلتي جاي هذا العيد الاضحى ديال الحب؟ هاد ديال اللحم انا ناخذ كونه. oui عزيز عليا تبربيقتو وراه من ناكل اللحم واعرة مع ديك 8 العشية الكمون. دابا ولكن الدولة اللي شافتو عيد ما فيهاش فصل. لا هما غلغوا. قدم عندك ضروري. لا واش قولوا الله الا شاف الدم ممنوع، واخا انا باغي نذبح. اخويا ما عيطتش العيد اللي فات كنت في الحبس، والله تا غنشري حولي وغندب عندي عذر. ما عيطتش العيد اللي فات كنت في الحبس نعرس، والله تا غنشري حولي لراسي وندبحو وما نبخر ما والو، غنسد باش الجيران ما يوصلهمش داكشي. المهم عمي غنيت، عمي قلت باع صافي. لا ما كاين لا باع لا والو، مع بوك غندبح صبو بالليل ويتقرب الصباح نصبح نشوي. لا لا نعيط. الا قال باع غيقول لك مقدم.